السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه عالم رهف. ان شاء الله اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفه صراحه زوينه لنزله البرد، وخصوصا هاد الوقيته هادي يعني كنلاحظ كلشي ولا كيكح منهم حتى انا. صراحه هاد الوصفه هادي هي اللي كندير. هاد الوصفه هادي قالتها لي الوالده، كديرها هي صراحه ديما، وقالت لي تبقاي ديريها، ومنين درتها الحمد لله لقيت عليها النتيجه. ودابا انا اليوم تسالت اللي فاش درتها، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم. بالنسبه لهاد الوصفه هذه، الناس اللي كيعانيو من الكحه، ديك الكحه الناشفه اولا الكحه اللي كتكون بالتنخيمه حاشاكم، يعني السعال الحاد اللي تيكون ناشف. ومع راكم عارفين دابا الوقيته ديال البرد، الجو كيتبدل هاد الوقيته هذه. مره تيكون الجو سخون شويه بنهار، مره تيتقلب الجو ها البرد ها الشتا. المهم راه ضروري غنصادفوا البرد، وضروري كتكون هاد النزلات ديال البرد. المهم هاد الوصفه هذه صراحه زوينه وفي متناول الجميع. غير هو هاد الوصفه حاجه وحده اللي نبغي نوصيكم عليها، ضروري تداوموها لمده ديال 3 ايام على الاقل. وفاش تشربوها يعني مباشره تشربوها وتمشيو تنعسوا تغداو مزيان باش ما يضربكمش البرد، وما تشربوا حتى شي حاجه موراها باش صدركم كيبقى سخون. وتاكدوا باللي هاد الوصفه هادي غادي تلقى معكم، غتجيب معكم نتيجه زوينه. المهم انا غير حاولت نشارك معكم الحاجه اللي انا مجرباها، كما تنقولوا سال المجرب لا تسال الطبيب. عوض ما نمشيو نشريو السيرويات وهذا، نحاولوا نديروا شي حاجه طبيعيه. المهم ما نكثرش عليكم في الهضره. هنا عندي كاس ديال الحليب، كما قلت لكم انا كنت جيت نقاد الوصفه شويه، قلت اجي نصورها معكم. عندي هنا الحليب، كاس ديال الحليب اللي غادي تشربوا. المهم غديروا الوصفه ديال داك النهار، ما تكثروش كل نهار ديروا داكشي جديد. هنا عندي الخزامه، هذه الخزامه المهم غير شويه شويه. المهم الخزامه الا كانت ما كتقدوش عليها ديروا غير شويه. المهم حتى انا راه حاولت ندير غير شويه، ولكن راه الدور ديالها مهم. هاد الخزامه هذه واخا كتجي شويه صراحه قاصحه في، يعني فاش كتشربوها المذاق ديالها ما كيجيش زوين، ولكن المهم كتعالج بنادم يبرك شويه في راسو ويشرب. هنا البنات هذه زعيت الزعتر، وهذا فليو، يعني هذا فليو، خزامه والزعتر. كناخذوهم هكايا، كنكونوا نقيناهم بطبيعه الحال. غادي نديروهم هنايا في كاس ديال الحليب، وغادي نردوهم فوق البوطه. غنحركوه هكايا، غادي نردوهم فوق البوطه حتى يغليو. منين يفيض الحليب وهانتوما معايا غنشارك معكم. المهم انا درت الحليب ديالي حتى يغلي. المهم فاش يغلى ما نخليوهش يطبخ، صافي غير يغلي صافي، وشويه ونصفوه صافي داكشي كيطلق. نخليوه غير واحد دقيقه ولا ما كاملاش صافي، وكنصفوه باش ما يجيناش حار بزاف، حيت الخزامه فاش كتطلق تجي شويه قاصحه. ولكن ما كيهمش المذاق. هاد الوصفه هادي ماشي حنا باغيين نتلذذوا حنا باغيين نبراو ونتشافاو. ديك الخزامه فاش تكون مجهده هي اللي كتقاد لينا داك الصدر ديالنا، بحال اللي كتحيد لينا داك الحساسيه اللي كتكون عندنا، واحد الخويه كتكون عندنا في الصدر. ما كتبقاش ديك الكحه كتخرج ناشفه اولا كتخرج بالتنخيمه. المهم هانتوما معايا ما نطولش عليكم. صافي هو الحليب بدا كيفيض، صافي دابا غادي نطفي البوطه وغادي نصفيه. صافي دابا من بعد ما فاض الحليب دابا غنصفيوه مباشره باش نشربوه سخون. ضروري نشربوه سخون باش كيكمد لينا الصدر ديالنا، وهاد العشوب هادو كيكمدوا لنا الصدر. وما تخافوش من هاد العشوب هادو بالنسبه للناس اللي كيعانيو من اي مرض، يعني راه شي حاجه طبيعيه بالنسبه للخزامه ولا الفليو ولا الزعتر. الخزامه والزعتر وفليو يعني شي حاجه طبيعيه. هادشي راه اصلا كان بالنسبه للزعتر وفليو راه كنكونوا كنضيفوه هكايا في المطبخ ديالنا. وبالخزامه، الخزامه راه زوينه صراحه، الدور ديالها مهم. صافي انا غادي نصفي دابا باش نمشي نشربو دابا ما حد يسخن، قوت عليكم الهضره. المهم انا درت كاس ديال الحليب، ملي كيبقى يفيض راه كينقص شويه الكميه، بحال اللي هادشي كيشرب ما تيوليش كاس. المهم نتوما ديروا شي كاس ونصيلا باش بحال يعطيكم كاس ملي كيفيض. المهم دابا هكا هذه الوصفه، كنتمنى ان شاء الله تعجبكم. ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم، وباش هكايا الفيديو يطلع والناس يطلعهم الفيديو ويستافد كلشي يستافد. يلا مع السلامه وشكرا لكم، كنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو.
يلا دابا ضروري غادي نمشي نشربو دابا ونتغطى وما نشرب موراه حتى شي حاجه، حتى لا ما لا حتى شي حاجه، باش نستافد منه على الاقل بعدا واحد ساعه.